ملي كيكون عندك ال départ من dépôt معطل، ها شنو كيوقع، كتلاقى مع l'embouteillage والزحامات، surtout نهار الجمعة ولا ملي كتكون شي عطله ولا. مرة كنشوف les porte-voitures بحال هكا وكتبان لي الطبقة الفوقانيه مايلة ما مقاداش. داك النهار راه كان واحد كثار من هذا راه شوية. ما عرفتش واش كيكون شي défaut في هذوك اللعيبات باش كيطلعوا l'étage، ولا الشيفور كتلقاه ما كيعرفش يريقل، الله اعلم. المهم الناس اللي كيديروا porte-voiture يخليو لي في التعاليق. هذا من قبيلة وغادي كيدوح ما حيت واش ما مقادش ال niveau ديال l'étage ولا الشيفور راه ما حتى الشدة ديال ال volant راه باينة، حتى الشدة ديال ال volant راه باينة. من هنا شاد ال volant من الوسط، ال volant راه شديتي من الوسط راه تبقى تدوح normal. Surtout عنده centre de gravité عالي، عنده العلو الفوق. المهم خليو لي في التعاليق الاخوان. هاد النهار زوين صراحة ديال السوقان، والله كانت الشتيوه قبيلة ولكن دابا الجو مخير كاع، جو ديال الربيع. مرات كتبقى تشوف شي حوايج في هاد الطريق ما تفهم والو. شوفوا هاد الحاجة اللي مشارجي هاد الكاميون هاد، يلا اللي عرف يقول لي شنو هي هاد الحاجة هادي. في الاول انا حسبني درون ولا شي حاجة بحال هكا، منين قربت لا حاجة اخرى، فرفارات ديال شي ما عرفتش. المهم خليو لنا حتى هادي في التعاليق عاوتاني، حنا غاديين كنشوفوا فين ما بانت لينا شي حاجة نهضروا عليها. اليوم الاخوان خارج retard، اول حاجة ماشي retard يعني في الساعة الاخرى كاع، انايا 4:30 ال maximum صافي نخرج، يعني ال départ. هذه الحاجة الاولى. الحاجة الزوجة كان خصني نمشي ندير la déplo والمازوت، كيف ما كتشوفوا راه plein هنايا وهنا كلشي عامر. الوقيته اللي مشيت ندير la déplo داكشي تلاقيت واحد الكاميون واعر هولندي، وواحد القناة في اليوتيوب حتى هي فرنساويه، كانوا كيصوروا داكشي، كيديروا روبورتاجات على الكاميونات. اللقطة هذه اللي غادي تشوفوا دابا. ومنين شفت هذاك الكاميون هذاك نساني في ال retard ونساني في كل شيء. صراحة كاميون زوين بزاف. الناس اللي في الانستغرام راه غادي راني حطيته يعني قبل ما تحط هذا الفيديو هذا. اليوم واخا ال retard معليش، فوجه هذاك الطاف الزوين وهذا الجو ما شاء الله تا هو زوين. اليوم شنو عندي؟ غادي نزيد نطلع على البلاصة اللي كنتبادل فيها الرموكه، غادي نزيد نطلع حقاش السيدة اللي كنتبادل معاها اليوم دارت بزاف ديال les ramasses، ماشي بحالي انا ما كنديرش les ramasses، كان point A point B. هذيك السيدة لا، كتخرج وكتمشي تشارجي عند هذا ال client وتشارجي عند الاخر وتشارجي عند الاخر، عاد كتلاقى معايا كتبدل معايا الرموكه. شوفوا ما شاء الله الاجواء كي دايرة. منظر زوين ديال هاد الفرفارات هادو. خرجنا من هذيك البلاصة اللي فيها الجو زوين، دخلنا لاناف. شوفوا en face البارح كان الجو بحال هكا، ومنين دخلت في هذيك البلاصة كانت الشتا بزاف تبارك الله. الجو كي داير، الشميشه في المراية والهي الشتا. كما قلت لكم البلاصة اللي وصلت ليها راه الشتا تبارك الله، الجو كيتقلب في رمشه وعين. ضروري خصك تجيب الجاكيطه وتجيب الحوايج ديال الصيف، المهم تكون مجهز، ماشي تشوف الجو زوين في شي بلاصة وتقول راه الجو زوين في كل بلاصة. او تبارك الله الخير. ما شاء الله الاجواء كي دايرة، واحد الطبيعة ما تصوروش هادشي هذا، اللهم بارك. طبيعة زوينه، حديد زوين كتشوفو قدامك، كاميونات ما شاء الله، واحد كينسيك في واحد. واخا حنا راكبين في هذا الكاميو هذا، عينينا في كاميونات اخرين ما شاء الله. الا كنت كتبغي هذه المهنة غتستمتع فيها بزاف، والناس اللي كيبغيوها راهم فاهمين. شوفوا ما شاء الله، شوف ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، دجاج fumé، اللهم بارك. دابا تصحاب الكاميونات كنتفاهموا بزاف في الطريق، كتعطي شي واحد كيكون شي camion box كتعطيه الضو تا هو كيرد عليك، زعما راك زوين، الاخر كيقول لك شكرا انت زوين، اللهم بارك. انتم شوفوا، انا هادشي اللي كيحمقني في هذه الخدمة هذه. دابا انت يا غادي كتمنظر مع راساتك ومخلص، الحمد لله. يعني الهواية ديالك هو الاستمتاع والسوقان، وتستمتع بالشوفان ديال الكاميونات والطبيعة والاجواء ديال الطريق، كل نهار ما كيشبه نهار اخر، وفي نفس الوقت يعني خدام خدمتك اللي كتاكل منها طرف ديال الخبز. اللهم لك الحمد. راه واخا كيجي شي نهار صعيب ولا نهوره كيدوزو صعاب، معليش كتصبر، حقاش عارف بالله الداخل ولا في هاد ال domaine هذا راه زوين. اللهم لك الحمد، وتحياتي لكم كاملين، ونتمنى اي واحد كيحلم بشي حاجة يوصل ليها ان شاء الله. الوقيته ديال العطلة خطر، الله يحفظ. انتم الطوموبيلات قلبات هنايا غاد دابا، الله يحفظ الله يحفظ الله يحفظ. عندكم هذيك مقلوبة لهيه وعندكم هذه اللي هنايا، هادو يمكن وقفوا يعاونوهم ولا شي حاجة، الله يحفظ. الله دابا هادي وقعت. كاميون، كاين كاميون، واحد الكاميون راه واقف ليه، peut-être هو راه السبب، زعما داخل في l'accident ماشي السبب بغيت نقول. oui حتى هو راه مضروب، الله يحفظ. هادشي اللي غادي نقولوا، الله يحفظ، الله يجيب السلامة وصافي. مازال ما بعدناش حتى 500 متر، هانتوما عاوتاني شي accident وحده اخرى. مع كاين عطله نهار الاثنين ما كايناش الخدمة، وتلاقات مع السبت والحد، الناس كتسافر بزاف، الناس كتسافر كل بلاصة، وكاين عطله ديال الاولاد الصغار في ليون. ملي كتكون شي عطله في ليون راه هاد le sud هذا كامل كيعمر، يعني كيبان التاثير ديال العطلة وداك الشيء. وتلاقات مع 3 ايام ما كايناش الخدمة، داكشي علاش دابا راها 11:30 ديال الليل ومازال الطريق عامرة شي شوية، ولفين 11:30 كنرجع كتكون الطريق خاوية. نتمنوا من الله السلامة للجميع يا ربي، الله يحفظ. هادشي اللي غادي نقولوا، الطريق راه ماشي ساهله. دابا هادوك مساكن غاديين مسافرين ما كانوش ناويين كاع على هادشي اللي غادي يوقع، ها هما مقلوبين تما. الله يحفظ الله يحفظ.